كاس الخليج بالعراق، يعني ترند. من يصير ترند بالعراق يطلعون النماذج explore، فنشوف، من نشوفهم نكره حياتكم، تكرهون حياتكم. انتم وين تروحون؟ وين؟ لو تلزق الموبايل بالحيط، لو تقعد تفشل، لو تصير اليوم كله عصبي وتلعب نفسك من حياتك كلها. بس اني اختلف عن اللي شفتهم حيل، اني عنهم غير، بيا كل الخير. اني اجي هنا وافشر عليهم، اسوي فيديوهات عليهم، فاطلع الطاقة السلبية هنا، فمن اكمل حياتي بطاقة ايجابيه. فاتمنى من كل واحد تلعب نفسه ويكره حياته من يشوف فيديوهات تلعب النفس، تلعب نفسك، فايش راح تسوي انت هنا؟ لازم تسوي فيديوهات يوتيوب، تصير YouTuber. انصحك بالعراق تصير YouTuber، او حتى لو مو YouTuber، شو تسوي؟ خلي كاميرا قبالك وفشر. راح تفشر، راح يطلع الطاقة السلبيه، راح تبقى الطاقة الايجابية وعيش حياتك بسلام. من يصير كاس خليج او شيء بالعراق، يقومون الناس اللي على اساس هم مشاهير او على اساس يطلعون ويسوون فيديوهات، لازم يعني ترند، يعني هذا الفيديوهات اذا تسوين عليه explore راح يصير. قبل ما نجي على الاغنية اللي نزلتها تيسير العراقيه، قبل ما نجي قبل راح نجي قبلها نشوف عسل سوا. تعرف عسل يا هي؟ هاي عسل مزهريه، شلون هاي بالكويت اللي تطلع ويا شهاب رجال، شهاب رجال، شهاب رجال. هاي المزهريه نفسها، بس هاي مزهريه عراقيه، هاي اصلية عراقيه، تيجي مزهريه كويتيه. والله مزهريه ايش بيك؟ اشوفك الفيديو سوى، هي طبعا سوت 3000 فيديو، تروح تسوي جلسه تصوير تنزل 3000 فيديو، بس راح اشوفك الفيديو اللي تنتظره، انا راح افتهمك انت اذا بنيه اطلع برا، انا افتهمك انت افتهمك. انا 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 الاصلية، البصمة، اسمي معلق بالقمة. هذني قاعد يمثل العراق وكاس الخليج. اي والله، يعني هسه هذني من يشوفون العالم، يعني هذني عبالهم العراق، يعني هذا العراق، حتى لابسات مال العراق، هذني يمثلن العراق، يعني يمثلنا احنا، والناس كيف بيهم، يعني قاعد تباوع عليهم ساعة التحرير، قاعد ينزلون فيديوهات من دارين من دارين هيك. ليش تندار؟ ليش من دار؟ بعد فيديو من دار هيك، تريد من دار هيك، ادري بيك، انا افتهمك، انا افتهم عقليتك، افتهمك، تفضل. غرقان غرقان، ردت حبك سفينة، ردك انقاد للدموع الحنين. الفيديو على اساس انه هو عفوي، على اساس يعني ها الفيديو عفوي، على اساس قاعد تركض وراح تجيب الطابة، بس الفيديو بي ماسونيه، حتى مو بس، حتى ماسونيه، بي كل شيء، بي فكره، اكو فكرة ما تفتهمها انت. تعرف ليش ما تفتهمها؟ لان انت ما تدور مشاهدات، لو تدور مشاهدات بالتيك توك كان افتهمتها. والله من واحد يدور مشاهدات بالتيك توك ويطلع تضاريس، على قولة هذا اللي يقول تستحي من ماما، شو اسمه؟ نزار الفارس، تضاريس دور فاهم شلون؟ اي عشان عبالك هي هيته شنو؟ بعيدا عن هذين السوالف التعبانة والطايح حظها، اذا طب التيك توك تكتب عسل حسام وتطلع لك الفيديوهات مالت، لا تتابعها بدعت امك، لا تتابعها، من تريد تشوف فيديوهات اكتب عسل حسام وطب شوف واطلع، لا دير بالك تشوف الفيديوهات هذني كلهن من ورا، كلهن مصورات. ليش فيديوهات يتصورن من ورا كلهن؟ ليش؟ بس استوعب ليش الفيديوهات يتصورن من ورا. انا اليوم relax، اريد اسال سؤال جاوبني عليه بصراحه، جاوبيني عليه انت عسل، انت جاوبيني عليه انت مصورين من ورا عود ليش؟ وهسه نروح على بنيه cute حلوة، عصفورة بغداد، هيك عصفورة بغداد، هيك حتى اسمها cute هيك، الله الله عصفورة. هوار، كرة عالية وعرضية، خروج خاطئ، جول! اساس انه يعني احنا تحمسنا وهيك وتذكرنا 2007 من فاز، حتى بال 2007 ما فرحت، يلا حتى ما تجيني اي روح رياضيه، ما عاد، يلا عود قاعد تخليني حماس، لا ما عاد، يلا ما عاد، يلا ما تحمست عادي يلا. اجتكم بت اسود الرافدين، اليوم العب الغالي على الغالي. ليش؟ هذول يعني الخليج وعلى اساس احنا سوا وكذب، احنا مو سوا بس اعلام، يعني على اساس احنا سوا، ليش تلعبين على الغالي على الغالي؟ ليش؟ اللي ما افتهمها تلعب الغالي على الغالي، يعني تلعب النعال على النعال، معناها هيك، يعني تلعب نعال على النعال، يعني راسك نعال وتلعب النعال على النعال. السعودية انتم الغالي عندكم غير، شهموني، لا حبيبي مو الغالي مال السعودية، الغالي مالتنا، الغالي مالتنا هو النعال، يسموه الغالي، انتم الغالي لا لا انت اخي السعودي، الغالي عندنا يختلف، مو نفسكم، الغالي انتم مالتكم، لا تفكر، لا تفكر، لا تفكر، ايش؟ لا، عقلك وقف، وقف عقلك، وقف عقلك، بدل عقلك حبيبي، الغالي النعال والغالي الثاني الراس، يعني الغالي على الغالي، يعني حتضربكم بالنعال، ما عليه، يعني هي تضربكم بالنعال، الخليج كلكم، يعني السعودية والامارات والكويت، يعني تيسير العراقية تضربكم بالنعال، رافع بالك، يعني لا تحبوها، قاعد تسوي اغنية على الخليج وحلوه، لا واحنا متبرئين، اني بريئا من افعالها. هاي يعني هاي رقصات غربية للخليج، يعني هاي يعني شغلات حلوة، يعني هاي حتى الناس تحبها، يعني هاي فد شي حلو، يعني هسه انا شفتها يعني عجبت بيه، يعني كلش حبيتها كل، يعني فد شي حلو ترى، يعني ترى حلو كل عبر، يعني فد شي عبر. بس باوع للنظرة تحسها لازم اشياء عليك، يعني تحسها هيك تخاف تعلق حتى، يعني تحس الساعة 16:16 دقيقة والله، يعني ب 4 16 دقيقة. كل عراق شريف. يخاف الله. خاف حتى تخاف تعلق، تحسها يعني اذا علقت راح تطلع سوالفك. والله يعني تتذكر، حتى ترجع بيك الزمان، تتذكر ايش سويت انا اليوم، معقولة شافتني من انا كنت، خلي ما اعلق اطلع، خلي لا، هي تحسها لازم اشياء تخوف. انا بظهرك يا ابو الغيرة، بتك ما تخليك بحيرة. انا بظهرك يا ابو الغيرة، بتك ما تخليك بحيرة. انت بظهره يا ابو الغيره، بنتك ما تخليك، يعني هي قصدها انه العراق هي بظهره، يعني تخيل العراق كلها بظهر تيسير العراقي. تخيل تخيل تخيل، انت تخيل، يعني تيسير العراقيه، خافك واحد ما يعرف تيسير العراقيه، تيسير العراقية تشتغل بالملاهي راقصه ومغني، فاذا كان العراق بظهر تيسير فراح يصير العراق كلهم. والله ماكو. يلا اقنعني اقنعني اقنعني، شو يسوي؟ يعني انت اذا تصير بظهر واحدة راقصه ومغنيه بالملهى ايش راح يصير بيك؟ حتصير مالتها اكيد. ماكو. اي والله كون واقعيين، خلي نكون واقعيين. والله اذا صرت بظهر ايش حتصير؟ ما شد قلوب، ماكو غير ما شو تريد تصير؟ يعني مثلا شو تريد؟ تنصحها مثلا لو شنو؟ يعني مثلا شو تريد؟ تصير مالتها. تستاهل انت الكاس هذا الخليجي، بس انت والعباس نور طريقي. بس لا تباعي لي هيك، والله احس نفسي والله لازم عليه شيء. لا تباعي لي هيك، ما اقبل انا، ما اقبل، لا تباعي لي هيك، انا قاعد احكي، لا تباعي لي هيك، شنو تباعي لي هيك؟ ما اقبل والله، احس لازم شيء عليه، حتى خاف انا، يعني حتى هسه قاعد اصور فيديو خايف والله، احس قاعد احس يعني حتحكي ان شاء الله لازمتها علي. والله ذكرت قبل 20 سنة وين كنت انا، ما كنت موجود، يعني هو هيك، يعني والله خفت، والله تخوف السالفه، والله تخوف، يعني بعيدا عن اغنية تلعب بالنفس واضربها واضربها من يسمعها، والله دول 70,000 شاب واحد واحد اضربهم من، اكيد طابين يضحكون عليها، بس اذا طاب يسمعها الاغنية اضربه بالنع، والله فعليا اضربه عادي عادي عادي. يعني اذا اشوف واحد بالشارع مشغل هاي الاغنية اضربه من والله، يعني حتى اذا اشوف 10 بسيارة طابين وقاعد كلهم هيك يلعبون حديد وهيك وكلهم قاموا يلعبون حديد وهيك، اضرب، خله ينقتل عادي، بس اهم شيء اضرب، ارتاح ارتاح، انقتل اموت يدفنوني عادي، اهم شيء اضربه من، اضرب من هذا اللي قاعد يشغل الاغنية اللي بالسيارة اللي يشغل اضربه حتى ترتاح نفسيتي. والله فعليا والله مو شق، ما قاعد اشق، انا قاعد احكي صدق. اذا شفت واحد بالشارع مشغل هاي الاغنية بسيارة ببيت بالشارع يسمعها هيك خرب اذاني عليه، شوف قاعد يسمع، دير بالك لا تشغل الاغنية قدامي. هذا الخليجي هذا الخليجي، هذا الخليجي، هذا الخليجي. اسمع ابوي قاعد يتعارك ويا ايجي عليه، اسمعني انا ابوي، بس شفته شلون غمزت لك؟ قلت لك لازم اشي عليه، والله انا ادري بيه، انا عارف الانسان من اشوفه اعرفه هيك لازم اشي عليك، والله لازم اشي ابد، لازم اشي عليك والله، وانا ادري بيه. يجوز لازم اشي على القناة هاي اللي قاعد تصور هون، على المصور وهذا الاستوديو وهذا، لان غمزت له هيك يعني مستحيل يسوي له اغنية، يعني مستحيل حتى شده، يعني انا اذا عندي استوديو والله اذا يعطيني شده ما اقبل، ما اقبل مستحيل، ليش اقبل؟ هي لازم اشي على ابو القناة، عرفت؟ وانا اقول والله عرفت، والله عرفت. انت تيسير والله من سمعت الاغنية ورا ما خلصت، يعني شو طبعا انا الاغنية ما سامعها والله اول مرة اسمع، يعني انت من سمعت الاغنية ورا ما خلصت، يعني هسه خلينا نقول من صورتيها قلت يجوز بعدين تتعدل بالمونتاج بس انت من سمعتيها ورا ما خلصت نهائيا اكيد، يعني انت سمعتيها، يعني حتى انا باليوتيوب هم اشوف الفيديو مالتي حتى اشوف شنو بيه رقصات، انت من شفتيها هيك شفتيها كلها ناقصه، حتى انت ناقصه، يعني كل شيء ناقص، يعني والله لو انا بدالك يعني ادفن روح ادفنها والله، يعني انت لا رابحه بالدنيا ولا بالاخرة، يعني بالدنيا طيح حظك الله وبالاخرة يطيح حظك رب يعني شو استفادت من الحياة؟ يعني هسه خلينا نقول لو مستفادة شيء بالحياة خلينا نقول ما يخالف، ما مستفادة كل شيء، يعني اما النفس شنو يعني شو تريد انت؟ يعني اقدر اكمل الاغنية وهاي اطلع برا والله، يعني حتى بسبب هاي الاغنية تعادلنا ويا عمان، وعمان يعني مستوى العراق يعني اضعف من عندنا تقريبا، المفروض احنا نفوز، يعني تعادلنا حتى. هسه اليوم ضد السعودية، اليوم الساعة 4 ضد بعد كم ساعة لعبه العراق، 7 لعبه العراق، لازم اكمل مونتاج الفيديو ولازم اشوف اللعبة ولازم اروح للتمرين ولازم اكل وجبة ثانية، هسه ما اكل بس وجبة واحدة، يعني انا كاره حياتي، يعني المفروض انتحر. هسه شنو الموضوع؟ هسه سيف كافي اسكت، يلا هسه هاي اطلع برا وهاي اخوان ما بقاش كم يوم اروح دبي. دور طالع يجي هلا هلا.